أزول أزول الفرحة هذا راني تبغى غارون السقيا ونتساعد شوية روتين يساعد الصبح كاع كذواراوي مثل هكا وكضرحن ألاكوي. سلام حبيبات كولا الأحباب كولا، نقول لكم مرحبا بكم في القناة. اليوم جبت لكم روتين متنوع من كل حاجة شوية. اليوم روتين خاص بالدخول المدرسي، كيفاش جهزت ولادي باش يروحوا المدرسة وواش وجدت لهم الصباح باش يستقهواو بها. كاش حاجة تستخبى عليكم، وجدت لهم واحد المشوشة ما شاء الله كي القطن، تبعوها حتى الأخير تشوفوا كيفاش حضرتها كولا، واش السر اللي خلاها طرية كي القطن. انا كتوايم كولا السقيا في كيرزيكي وكني غتسوجد القهوة الصباحي وراوي وضحنا لكوي. صافي نخمم غاش زنديا وفي حاجة اللي متوجده يدي بون رابيد وتينكسان الفايدة باش يمكن تطفن شوية لينيرجي، خاطر القيمنيه زن صافي غا ما 12 صافي خمم غادي الحاجة اي طفن ديال كورنسن وفي غد تيمشوش. دونك ديت مشوشت بساقي حوايج اولا رقاق، كنت زمرة ما تستخدم لا سمون موين كيف كيف تفقد يس لاغني اش كتميح وسترا الفارينه. اتنوم ديال القيسه كي تفكير 7 ملايين لا لوفير شيميك اكد زيت وزمور اكد شي طح الملح ذاكي كان يسخن غادي تمشوش بوستاك. فوالا نغد 5 غنجايين بورين 7 ملايين اساشي لا لوفير شيميك شوية الملح اكد زيت وزمور. حبيباتي هنايا كولا نضت الصباح شاطرة اليوم، نضت الصباح بكري باش نوجد ولادي باش يستقهوا اي حاجة يستقهواو بها. خممت على مشوشة خاطرش عندها فوائد كثيرة وصحية، على بها خممت على المشوشه. هنايا في المشوشه تاعنا نستحقوا 5 ملاعق سميد رطب او سميد متوسط، تجيب السميد المتوسط بزاف شابه. انا هنايا ما نكذبش عليكم استخدمت السميد الرقيق وزيت الزيتون. زيت الزيتون عمدت نطيبها بزيت الزيتون باش تكون اكثر صحية، والبيض وخميره الحلويات وشوية ملح. هنايا الزيت عينكم ميزانكم حتى تشوفوا هذاك السميد تشمخ لكم كامل كما كنتوا تشوفوا. وبعد تضربوا ها نكسروا حبه بيض الاولى، ضربوها مليح بال batteur، ما تنساوش قرصة ملح شوية ملح. وبعد بداو تكسروا البيض كي تتخلط مليح البيضة الاولى، هذا هو السر اللي يجيها خفيفة، خاطرش لازم هذيك البيضة تتخلط مليح مع السميد المشمخ بالزيت باش هكذا تجيكم خفيفة. وبعد تبداو تكسروا البيض واحد بواحد. لكن ما كتوايي مريغه ولا نني 5 غنجايين سينا سمار غاس الزيت وزمور حميرتي شوية ويا قرا تصرغ خاطر نزارك زيت وزمور هي قرا تصرغ حميرتي شوية سينا سمار غتافور نني تزمرم تسميري مشي طاح شي طاح على ما ثويا ما ولا نني الا خصوك الزيت ماشي حيويس الزيت الا خص الزيت ماشي ثويا شغيا تكشميتوك الزيت مليح ويا قرا ادي كوريا كني كلار يا قضية ولا كولور نين الزيت. فوالا دينا ثاقيين بلي سي بون. اولا نونس دانو مال الزيت سينا تكومونسي مسترزو ميوث يوث تملالتي يا قثملتني هان زواروث اتخيضم طريبيان ذواكي السري سيتاكن الخفا اثمشوش ذنا. فوالا مشيو ندني غثم زواروث نتخلطم بيا بعد انو مثي السنة النظام نتخلطم بيا سينا تبدو ما تسترزو ما فتيك زعما ترزم ثلاثة أربعة فتيك ميثي مزوراني غيا قياوث سينا مي وند قرايو تملالت اتال مساشيني لا لوفير ومن بعد تكمل ثملالتني ثنكيروث وتخيضم طري بيان اتتويم خفيف ثميح الميلونج اتويم الميلونج نون يغاي ذا خفافان شغل لا موسين ذوكي خطر شغل كم ديني غدا شتا كي تتشجن خفيف ثم القطن او فان كان قريبا موت تقوتي موت ويم الخفينس خاطر انت كلي دهضره افهم شو شتا كي تخدمها ذروت فغير كانت تفهم كل ديتاي وفغي غير تروحي وذي وثي وكني او ندفع تمشوش تنوان فرايسي 100%. حبيباتي قلت لكم البيضة الاولى نخلطوها مليح مع السميد ومن بعد نزيدو الثانية نخلطوها مليح وبعد تقدروا تكسروا 3 4 على ضربه. المهم البيضة الاولى والثانية تخلطوها مليح مليح، ومن بعد تبداو تكسروا البيض. ومن بعد كي تبقى لكم بيضة واحدة تديروا sachet la levure، وبعد تكملوا الاخيرة. قلت لكم 7 بيضات، 7. هذا المقادير اللي مديتها لكم وتجيكم مشوشة. الله الله. خلطوا مليح حتى تشوفوا الحجم تاعها تضعف شوية ولات خفيف بزاف هذاك الخليط. من تماك تفرغوها في كاسرونه وتخلوها تطيب على نار هادية. صدقوني هذه المشوشه من اروع المشوشات اللي نطيبها. voilà. والبنه تاعها بزيت الزيتون ما نحكي لكمش، خاطرش بنينه بزاف، ما تكونش قاصحة، ما تكونش البنه تاعها روعه. voilà قلت لكم تخلطوها مليح. السر فيها هو ال batteur، ولا ما على باليش تجي خفيفة. اقسم بالله انا راني نحلف لكم تجي خفيفة وتجي قطنيه بزاف. جربوا هذه الطريقة، راني نمد لكم كل النصائح لازم تتبعوا على بها. نقول لكم تبعوا وصفاتي من اول حتى الاخير، خاطرش كي تتبعوا نصائح نمد لكم كل النصائح، كي خاطرش كي تراتيو خطوة تراتيو نصيحة. على بها نقول لكم تبعوا وصفاتي من الاول الى الاخير. وكذي تفان ما فضم دار ذاكيا صافي تحميم كولا ما فضم دار ذاكيا وندير غير تفاس j'aime تفاس commentaire راهي ساين la vidéo، خاطر نتبغي غادي يثاونا شوية كاينه تاتيفا بغي غادي يثاونا شوية، ولكن avancer وتعدي صغيرة او نداوي غدي مع الجديد. حبيبات كولا الا وصلتوا لهنايا انتم اوفياء، انتم صافي تحبوني وتتبعوني بكل صدق، ما تبخلونيش برك بال j'aime و commentaire شباب اللي يطلع الفيديو. ربي يخليكم وربي يجازيكم ان شاء الله. اما كتوايم صافي ذاك كيف كثي ملايين غاس تكمي غا خياضي ولكن مكاين ندنيغ هذه يغاي ال mélange ني ذا خفافان وثيك شموك اللي على رضا ذوني سيتاكن الخفا اذا مشوش. voilà ذاكي ثورة غاثان كيفي غا اخياض كيفي تالوايا كنقارن اثا كاسورتني هي قد تدارم ود حموشي طاح خاطر يقعد السميرم ارث كاسورت تصمات sinon تصفض وتغاي وتشوفوا يارا هي قد هي ال contact ني ال mélange ني كنت كاسورتني قضية كاسورتني ثرغه هي قد هي فتحما والزيت ارث القيس طونجي كان هذا كاسورتني وتكثير تاع الزيت او ندير اختيار تا كاسورت الزاين تا كاسورت نصنتظرها او نكارونتي خص واش تنوان اتفاق top du top. حبيباتي هنايا نكمل الخليط التخلاط ولا ما على باليش كيفاش يقولوا التخلاط ولا الخليط. انا خلطته مليح. كي تشوفوا الخليط تاعكم خلاص ولا خفيف ولا فيه فقاعات كثيرة نحبسوا التخلاط، ومن بعد نحكموا كاسرونه لازم تكون ثقيلة وتكون ما تلصقش وتكون كيفاش يقولوا وتحطوا ملعقة زيت ملعقة زيت برك في الكاسرونه وتفرغوا الخليط. بصح لازم تكون الكاسرونه سخونة باش هكذا كي نصبوا فيها الخليط تنفخ لكم بالخف. الا حطيتوها في كاسرونه باردة ما تنفخ لكمش بالخف، تحكم وقت باش ما تكونش كيفاش يقولوا راحت لي كلمة سمحوا لي لازم تكون الكاسرونه سخونة. هذا هو السر. voilà مثوايا مونا يقيمنا القاهو يا رويا راه يا قد ما تخلطم وقفيه تسمير مع الكاسرونه خاطر يتغيما des fois لقاني وين نرويا خاطر كنا تسميرم direct ذي حلقة كاسروت وذي قيم ذي القانيه وندفع الزيت مشوش تنوان c'est pour ça دوايا مهان كمية غاروي و عرجثيه غتوين تمشوش تنا غامشي دفع entre-temps تمشوش اث بوان كيني هكاد القهوة هكاد السنيوه غايفكي غايتبوا كي غازمت شوية les gâteaux وين يبغى غادي تمشوش هذه وين يبغى غادي les gâteaux غادي نكون تمشوش تنحميها استمت هكازنت شوية la confiture خاطر تحمينا طاس la confiture اقيت ولا ذاك تسوجد السنيوه القهوة ايوا كني ميث با كنت مشوشني غاتي ديك زعما وني هنا هني دسكرا غادا هكيني ما نسن هذا روحن l'école. حبيباتي هنايا ما بيد المشوشه راهي طيب وانا حطيت كاسرونه تاع حليب وقهوة باش يطيبوا هكيت هكيت فريد السنيوه هكيت سمحوا لي toujours ندخل كلمة بالقبيليه في العربية خاطرش موالفه نهضر بالقبيليه. voilà وجدت لهم شوية كاطو ما بيت المشوشه تاعي تطيب. استناوني وتشوفوا النتيجة النهائية. voilà voilà تمشوشه ثبا تفغد ما شاء الله، تفغد اش كيت لان اما كاع توايم تفغد ام القطن او نديني نقص كان وفورنو نون واش تشاي ثرا ميح في كتاس الوقت تيبوين خاطر ما شاي ما سميح اتشوط سودا وبعد سيدا خي تقيموك زمان وتبويا صافي ذاكي قست شاي مسياقي في كتاس الوقت يستوكنا ونتفاغ ريزولطا شكل ذاكي ثورا هاني تيديك الدماغ ثورا ود الدماغ يونو مارسون اتوايم ام يتفاغ سيدا خي. هاي ليك المشوشه تاعي طيبة خرجت كي القطن، راني نقطع فيها وهي سخونة. كلش قدامكم، قطعتها قدامكم وتشوفوا النتيجة بعينيكم. نتيجة مبهرة، نتيجة هايلة ان شاء الله يا ربي. كل ما كل واحد يوجد يجد صعوبة ولا يجد كيفاش يقولوا ما تخرجوش المشوشه كيما ينبغي. اليوم راني مديت لكم كل النصائح باش تنجح لكم المشوشه. دركا نمد لكم قطعه ولا تشوفوها، تشوفوا النتيجة بعينيكم. خرجت قطنيه، خرجت رائعة. قد ما نحكي لكم عليها قليل. شوفوا شحال فارغة من الداخل، شحال خفيفة وشحال بنينه. شهيتكم في الجنة حبيباتي. نتمنى تجربوها وتنجح لكم. ثاني هي تنمشي دفاغ تمشوشة الناس إذا خي تفقد تشوروك لي تروني مشطاح ميم طون شغل l'éponge voilà ثويم l'éponge ما توي ما كني la même chose. تفقد كي تخفيفت والزيت على même الماكلة. ان شاء الله يا ربي تبوي من الفايدة. ان شاء الله les conseils كذا ونتفكير تفايدي مسكسن وين يتفن les difficultés ديه مشوش تساقي زرير بلي كتغايمو كذا قاونتي تكلس les professionnels voilà. ثورا يبرد لا وانا زند هكيغ اروح هاد الساكوي غاراش وثنهكيغ ايوا كني اروح لاكوي ونديني ان شاء الله يا رب تربح. ازنديني غير كوي وراش ناغ ناغ وراش كوي غاينا سكا لاكوي ان شاء الله يا ربي تحارش دي لاكوي اتفرح مكوي من اما النون وتفرح مكون d'abord كون اذا الفايدة ما تفرح مكون انفرح نكون voilà. هنايا وجدت ولادي راهم وجدوا رواحهم باش يروحوا للمدرسة. بنتي نقولها ربي يحفظك ويصونك بنتي مايا، وليدي مولود نحبك ونموت عليك، والصغير يانيس اميري يانيس ولا عصفوري الصغير نقول لك نحبك يا يانيس ونموت عليك. ان شاء الله يا ربي ينجحكم، ربي يحفظكم. باش نقول قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق، من شر غاسق اذا وقب، من شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد اذا حسد. نحبكم ولادي ونموت عليكم. نقولكم خليتكم في امان الله الى فيديو اخر ان شاء الله. اثاني هي بلاده ثقا la vidéo اثان لكوين يانيس وانتينا كي وراش ان شاء الله تحرشم، ان شاء الله داوي من الفايدة، ان شاء الله تفرح كما ويا النون، ان شاء الله ثمورتنا غتفرح يسون او نديني جاكم دي لهنا جاكم دي ثلويث على فيديو دي هدونا ان شاء الله مي حنين.